كنقلب في تيك توك، كنت غادي كندير واحد البحث ونلقى واحد لوجيه، وانا نقول علاش لا لوجيه يستاهل يدوز عندي في ستوري. جيت نبارطاجي معكم هاد لوجيه الخوت الباشوش. موهبة كتعرف تغني، كتعرف دير تيك توك، كتعرف تشطح. تخيلها مرتك وقلتي لها نوضي تشطحي ليا. تالله ويشوفك داك التوان كي تيدعيك داك اللي كيديري انت. ملي قلبت شويه بغيت نشوف الراي ديال والديها ديال خوها فهادشي اللي كدير. قلعوا شنو قالوا. تهلا وعاوتاني قولي نعم باش يعرفوا راه عندي ماما. يسحبوني ما عنديش ماما وما عنديش بابا. نعم بنتي الله يصحك وعمرك. كاين واحد المثل المغربي كيقول منين داك العنقود من ديك الشجره. اجي نشوف الشجره. عندك ولادك وعندك امك وعندك والديك عندك عائلتك وعندك خواتاتك. امشي امشي بيتي هذه اللي كتقول لك ولا والديك او كلا الله كتسول لك الدنيا. امشي هي اللبس اللي كتلبس يلاه قال بسم الله كدي 10 ريال كتوصل دارها اللي كتقول عندك والد وعندك اصل. ما عارفاش الوالده راه كيشوف بنادم كيحكموا عليه. ما عارفينش ما عارفينش. اخويا هاي نوضي ضربني حيت شافني كنشطح في التيك توك وكنغني. لكن خوها كان عنده واحد راي واحد اخر في هادشي اللي كدير. ما كانش عاجبو الحال. اش بان لك اخويا عرفت ديك تحت التيك توك.